السلام عليكم، مرحبًا بكم جميعًا، رمضانكم مبارك إن شاء الله. اليوم عندنا حلا كاسات الكنافة، حلا سهل وبسيط واقتصادي، مكوناته كلها متوفرات في البيت، إن شاء الله تجربوه ويعجبكم. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش دعمي ودعم القناة باللايك والشير، واللي أول مرة يشوفني اسم قناتي مطبخ رسيس يشترك في القناة ويفعل الجرس. تو عندي كنافة رحيتها في البيت مع سكر بودرة، خليتها بشكل هذا رقيق، أرق من الشعيرية. عندي زبدة سيّحتها، أو لو ما تبوش زبدة ديروا سمن، استعملوا سمن سايح. تو نصب الزبدة ونخلّطها فوق الكنافة ونخلّطها بس تشرب الكنافة الزبدة كلها. تو عندي طاوة على النار على الغاز، نبدأ نصب الكنافة. أنا استعملت السكر البودرة علشان مع الكنافة علشان تطلع لي الكنافة ذهبية. نبدأ تو نحمّر فيها. هذا لونها تو بعد ما حمّرتها. تو عندي القشطة اللي بنديرها للكنافة، عندي كوبين أو نص حليب، نحط عليهن نص كوب سكر. السكر طبعًا على حسب الرغبة. نحط نشا حوالي 5 ملاعق كبيرة. تو نحركهن على البارد وبعدها نولّي عليهن النار. تو نحركها على النار، ولعت عليها الغاز، نحركها لين تبدأ تختر معايا. تو بعد ما تكثّف معايا القوام بالشكل هذا، نحط مكعب زبدة، وعندي علبة قشطة، وملعقة صغيرة مية فار، خلطها. هذه الكنافة تو عندي اللي حمرناها، نحط عليها العسل، عسل المنزلي، أو في اللي يسمي فيه الشيرة، وفي اللي يسمي فيه القطر. نحركه بيه بالشكل هذا. تو عندي الكاسات نحط فيهن الطبقة الأولى الكنافة، نسويها بالشكل هذا، نعبي الخلاط. تو صبيت الكنافة بالشكل هذا الطبقة الأولى، نحط تو القشطة اللي درناها، اللي بنديروها بنكهة اللوتس. لو في اللي حاب حنخلطوها بشوية ملعقة اللوتس. تو هذا بنكهة اللوتس. حطيت القشطة، زدت ملعقة صوص اللوتس أو زبدة اللوتس، نصبها توا. تو نحط طبقة كنافة أخرى، نساويها بنفس الشي الأكواب الأخرى. تو نحط الطبقة الأخرى القشطة. تو بعد ما حطيت الطبقة التانية متاع القشطة، نبدأ نحط فيها الكنافة الطبقة الأخيرة. نسوي بالشكل هذا. تو هذه عندي نكهة اللوتس، نحط فوق منها صوص اللوتس سيحته. نحط فوق منها البسكوت متاع اللوتس بالشكل هذا. عندي هذه النكهة التانية، نحط فوق منها صوص البستاشيو. والتالتة نحط فوق منها شوكولاتة قابلة للدهن. والرابعة طبعًا نخليها النكهة هيكي سادة. وهذا شكلها نهائي بعد ما قدمناها، بالصحة والعافية.